حبيباتي، هواي كاتبين لي تعليقات: ابو ناين ليش ما يطلع وياكم بالالعاب من ترحين ولا مره؟ شوفوا، احنا ان شاء الله عائلة وحده وانتم خواتي، الله يشهد علي، يعني لكم معزة كلش كبيره. ما اعتبركم يعني فانزات وهاي المفردات وهاي ولا جمهور، لا، اعتبركم اهل. احنا صرنا ما يقبل ابو ناي، ما يقبل يطلع ويانا من طلع بيها العاب وجهال، ما يقبل. زين شو اسوي له؟ شو اسوي له؟ اخنقه؟ اصير زعطوطه؟ اسوي مشكلة ما تسوى. ايش اسوي؟ حاولت، ردت اكثر من مره، هو شيء ما حابه، يعني ما يريد. حتى اذا صار غصب ما حلو، عرفتوا؟ يعني الشغلة اذا مو هو من كيفه حابها ما حلوه، فنعدي عادي. نقدر عليه يتعدى نعدي، نعذره، ما يخالف، نحط له عذر، ماكو اشكال. فها هذا جوابي. عندي اخي توفي ما مقصر، توفي صديق الطفولة مال عمر، احنا صغار كنا نلعب سوا من الروضة لحد ما كل من مشى لحالته، واحد سكن بالغرب، واحد سكن بالشرق، ولو ما وقتنا صعب ما كان ابد نفترق. ويا لتك بريتي وين القى مثلك هوى، لولاك والله اختنق، هي شراكة.